اللهم لا تدع لنا في هذا الليل ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا غائبا إلا حفظته ورددته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا نصرته، ولا عدوا إلا أهلكته، ولا طاغية إلا قصمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مظلوما إلا أيدته، ولا ظالما إلا خذلته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم واجعلنا مما دعاك فأجبته، وتضرع إليك فرحمته، وسألك فأعطيته، وتوكل عليك فكفيته.